في هذا الفيديو الثاني غادي نحاولوا نلبيو الطلب ديال بعض التلاميذ اللي قال لك استاذ بغينا اكزرسيس دابليكاسيون باش نثبتوا المفاهيم ديال لا نوسيون ديال ليميت ديال اون فونكسيون بولينوم وديال اون فونكسيون راسيونيل. هنايا عندي واحد الاكزرسيس دابليكاسيون في لو كالكول ديال 4 ليميت. عندي 2 ليميت بولينوم و 2 ليميت راسيونيل. نبداو بالكالكول ديال الليميت الاولى. عندي ليميت x envers plus l'infini dial moins 5 au carré plus 3x plus 4. بغيت نكالكولي لا ليميت ديال هاد ليكسبرسيون ديال هاد لا فونكسيون بولينوم. Pour le calcul de la limite d'une fonction polynôme, quand je ouvre le terme qui a le plus grand degré. Il y a le terme qui a le plus grand degré, voilà. Je le souligne. Limite de x tend vers plus l'infini. Sur le terme, moins 5x au carré. مزيان. غادي نجي قال لك x tend vers شحال؟ tend vers plus l'infini. غادي نجي غادي تعوض مباشر. x au carré plus l'infini au carré l'exposant est pair. شنو غتولي؟ غتولي plus l'infini و plus l'infini غنضربها في ان نومبر نيجاتيف ان ريال نيجاتيف اللي هو موان 5. غادي نقول الموجب السالب شنو كتعطينا سالب دونك هذه في plus l'infini ملي غنضربها في موان 5 شنو غتعطينا؟ غتعطينا موان l'infini ونجي نكتب هنا موان l'infini و جونكادر لو ريزولتا. ساهله جدا. لو تيرم كي لو بلو كون دوغري كتبتو هنايا تعويض مباشر بلس لانفيني او كاري بلس لانفيني بلس لانفيني في موان 5 هي موان لانفيني. نمشيو لا دوزيام ليميت. لا دوزيام ليميت عندنا الليميت ديال اكس انفير موان لانفيني ديال موان 6 اكس كوب بلس 7 اكس بلس 2 polynôme. Le terme qui est le plus grand degré شنو هو moins 5 x cube. غادي نجي لهنا غادي ندير est égal limite ديال x tend vers moins l'infini ديال moins x cube ونجيو ندير تعويض مباشر. غادي نعوض moins l'infini. moins l'infini هنا شوف لا ديفيرونس ما بين هذا وهذا هي ليكسبوزون كيدير بير زوجي. هنا ليكسبوزون كيدير ان بير فردي. هنا moins l'infini مي غندير لها أس 3 هي موان لانفيني. باغ كونطخ هنا بلوس لانفيني ملي درت لها او كار هي بلوس لانفيني. يعني اون جينيرال اي حاجه كيكون ليكسبوزون ديالها بير باش نقول بير 2 4 6 8 اكسيتيرا ديما كتكون بوزيتيف. باغ كونطخ هنايا عندنا موان لانفيني. موان لانفيني ملي غندير لها بويسونس 3 غتعطينا موان لانفيني. دونك هذه شنو تعطينا بوحدها؟ هذه موان لانفيني. مي هذه موان لانفيني مع موان 6 غادي نقول نيجاتيف فوا نيجاتيف شنو تعطينا بوزيتيف. ونجي لهنا ندير بلوس لانفيني. ساهله جدا حتى هي. هنا الفرق خصني نرد البال غير ليكسبوزون. موان لانفيني أس 3 هي موان لانفيني. موان لانفيني في موان 6 سالب في سالب موجب وتعطينا بلوس لانفيني. مزيان. نمشيو لا ليميت 3. لا ليميت 3 عندنا فونكسيون راسيونيل. ليميت ديال x envers plus l'infini ديال 2x puissance 3 plus x au carré plus 2 le tout sur 4x au carré plus 5x moins 1. هنا عندنا une fonction rationnelle ولا autrement dit عندنا polynôme sur un polynôme. ملي كتكون عندنا اون فونكسيون راسيونيل شنو كندير؟ كناخذ اكبر دوغري الى اكبر دوغري. هنا اكبر دوغري شنو هو 2x بويسونس 3 وهنا اكبر دوغري شنو هو 4x بويسونس 2. ونجي لهنايا ندير ليميت ايت ايغال ديال x تنفير بلس لانفيني وندير 2x بويسونس 3 على 4x او كاري. مزيان. وندير يساوي. هنايا اخوان كنلاحظ عندي وحده سامبليفيكاسيون. عندي 2 4 2 ديفيزور دو 4 ولا 4 ملتيبل دو 2. يعني غادي نحاول نسامبليفي هاد 2 سور 4. كيفاش غادي نسامبليفيها؟ هانتوما عندنا 2 سور 4 هي شحال؟ هي 2 فوا 1 على 2 فوا 2 ياك؟ وغتمشي دير معانا شحال تعطينا 1 سور 2. انا سامبليفيت 2 سور 4. إلا 2 سور 4 شنو غتولي؟ غتولي
1 sur 2 مزيان. هنا اكس بويسونس 3 على اكس بويسونس 2 كيما قلت لكم في الفيديو بريسيدون. عندنا هنايا لي بروبريتي ديال لي بويسونس كوسيون دو دو بويسونس كي اون لا ميم باز. ولا ندير هنايا اكس، هنا اكس او كاري عندهم لا ميم باز، جو كارد لي باز خارج قوتين اللي هما نفس الاساس كنحتاو في الاساس ونقوم بفرق الاسين 3 ناقص 2 اللي هي شحال اكس اس 1 اللي هي اكس. يعني هنايا عندي اكس اس 3 على اكس او كاري غندير اكس 3 ناقص 2 هي شحال هي 1 هي حاجه اس 1 هي نفسها. دونك غادي نحسب الليميت ديال هذه غادي نعوض اكس باش نعوضو بلس لانفيني. بلس لانفيني غنضربو في 1 على 2، 1 على 2 كي داير بوزيتيف. شنو تعطينا هنايا؟ بلس لانفيني وجونكادر لو ريزولتا. واضح هادشي الشباب؟ هنايا عندنا الليميت ديال اكس طونفير بلس لانفيني اون فونكسيون راسيونيل. كناخذ باش نقول اون فونكسيون راسيونيل بولينوم على بولينوم اكبر دوغري على اكبر دوغري. كنجي كنحط الا كانت اون سامبليفيكاسيون كنسامبليفي، ما كانتش اون سامبليفيكاسيون كندير تعويض مباشر كنرومبلاسي عادي. هنا 2 سور 4 سامبليفيتي هي شحال؟ هي 1 سور 2. وهنايا هادي اكس بويسونس 3 على اكس بويسونس 2 حتى هي سامبليفيتي ودرت تعويض مباشر. واضح هادشي الاخوان ياك؟ نمشيو لا كاتريام ليميت اللي هي لا ريال. هنايا عندي 4 ليميت اكس طونفير موان لانفيني ديال موان 3 اكس بويسونس 7 بلس x au carré plus 2 sur x puissance 3 plus x moins 2. Fonction rationnelle. Il y a une fonction rationnelle اللي هي نقدروا نقولوا عليها polynôme sur un polynôme كناخذ اكبر دوغري على اكبر دوغري. هنا 7 جوج عندنا هذا دوغري ديالو 0 نقولوا دوغري ديالو 0 يعني هنا اكبر دوغري وهذا هنا اكبر دوغري وهذا كناخذ يعني هاد الجوج هادو. واضح الشباب؟ كتجي لهنا كدير ايتيكال ليميت اكس طونفير موان لانفيني ناقص 3 اكس بويسونس 7 على اكس بويسونس 3. غنحاول نسامبليفي موان 3 ما كاينش مع ما نسامبليفي نكتبها وحدها. هاي ليميت اكس طونفير موان لانفيني موان 3. ونجي لهنايا هاد الحسابه ما نعاودش نشرحها كيما قبيله اكس بويسونس 7 على اكس بويسونس 3. غادي نكتب اكس 7 ناقص 3 هي شحال؟ هي 4 ونجي نكتبها. واضح هادشي الشباب؟ نكمل. ها انت موان لانفيني غنعوض اكس باش موان لانفيني. موان لانفيني بويسونس 4 4 كيداير بار زوجي فين ما كيكون الاس زوجي الناقص كتولي زائد. يعني هاد موان لانفيني شنو؟ موان لانفيني ملي غندير لها بويسونس 4 شنو غتولي؟ غتولي بلس لانفيني. اما كون كانت هنا مثلا 5 3 7 9 كنقول بان ليكسبوزون امبير غتبقى الموان. اما ملي كيكون ليكسبوزون بير كيطير الموان. يعني هنا ملي غادي نعوض اكس تولي ما نعوض موان لانفيني شنو غتولي؟ بلس لانفيني. وبلس لانفيني ملي غنضربها في ناقص 3 اللي هو نيجاتيف غادي نقول بوزيتيف فوا نيجاتيف شنو غتعطينا؟ غتعطينا نيجاتيف. ونجي لهنا ندير موان لانفيني وجونكادر لو ريزولتا كيما راه ليكزومبل بريسيدون. هنايا عندي موان 3 اكس بويسونس 7 سور اكس بويسونس 3 اكبر دوغري على اكبر دوغري. حطيت موان 3 هنايا سامبليفيت هذا تعويض مباشر. هنا شنو خسرت البال؟ خسرت البال غير ليكسبوزون. اكزرسيس دابليكاسيون صراحه واضح وبسيط جدا ياك؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الفيديو ياك؟ والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير فيه لا ليميت دي فونكسيون ايراسيونيل. ملي تنقول لا ليميت دي فونكسيون ايراسيونيل هي ملي كيكون فيها الجبر بحال هكا. هي اللي مازال ما درناش نحاولوا نديروها. وتنتمنى لكم بون شونس ان شاء الله.